مرحبا بكم الناس الكل في قناتنا الرياضية التونسية، مباشرة من أمام ملعب الطيب المهيري بصفاقس. كما قاعدين نشاهدوا، يعني الأبواب والشبابيك مغلقة بمناسبة مباراة الترجي الرياضي التونسي والنادي الرياضي الصفاقسي اللي ما زالت إلى حد هذه اللحظة، يعني المباراة هذه باش تلعب والا لا؟ بكل صراحة ما زالت الأمور غامضة. البارح واليوم، معناها جينا عملنا طلة البارح ورجعنا اليوم، الشبابيك مغلقه، يعني ما فماش تيكيات تباعت، يعني بصفة كبيرة برشا النادي الرياضي الصفاقسي يعني مقاطع هذه المباراه، ما يحبش يلعب المباراة هذه الى حين استكمال للترجي مباريات الدور الاول او النصف الاول من البطوله، وعندها مباريات قبل هذاك. علاش كما قلنا جينا اليوم امام الاستاد طيب المهيري بصفاقس، شفنا تقريبا كل شيء مسكر، البيبان، الشبابيك، ال guichet نتاع التيكيات، كل شيء مسكر امام ملعب الطيب المهيري بصفاقس.